Compact bone، هذا compact bone. قصدي انه بالنص يعني. اللي تشوفه باع ما بي فراغات، هذا compact bone. هذا بي فراغات؟ لا. ما بي، compact. اذا شفت فتحت ال bone وشفت داخل اكو two فراغات، spongy bone. Spongy bone. هذا بي، هذا بي. هذا كله compact bone، بس من تدخلين جوا spongy bone. ينكسر، spongy bone. Thin layer، مو دكتور؟ ها؟ Thin layer of spongy bone. هي طبعا هي tissue، tissue، bony tissue طبعا. زين، هاي ال plate اللي قال عليها وينها هاي الخط؟ هسه رايكم بعد، بس تصبرون هسه. جاتكم بعد. لا، هنا هيك. تشوفون. Plate ما ادري يسموها. لاحظوا بقى، هذا رد باع، رد باع، انتبه، compact bone بيناتها شنو؟ Spongy. Sponge bone، شوفوا. دكب. ترى مبينه. اذا compact bone ويا sponge bone، زين، كل مكان ترى تلقي ال bone compact و sponge. انا اليوم اصوره. ماخذيت ايه، هسه اما شوف بال long bone، هسه خلي يعرفون ال compact و sponge bone، عرفناه و هسه يلا، وين ال metaphysis، diaphysis و epiphysis؟ فوق. هذا epi هو ال bone ات الموجوده. End of bone. الو الو الو، نعم، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هاي دكتور دكتور، هاي القديم. الله علي اكبر، هذا يقول لكم ال long bone بي، ال long bone فقط بي على مود ال lengthening of bone، بي epiphysis وبي diaphysis اللي shaft، هذا ال shaft هو ال diaphysis. Metaphysis. وبي metaphysis، ال area اللي بيه metaphysis، ده تشوفوا هذا. ال plate هي هاي. هذا وهذا ال line، ده شوفوا ال line هذا. هذا line of fusion، زين، بين ال epiphysis plate، هذا cartilage طبعا بالمناسبه، هذا ال cartilage يعطي bone من الاعلى وللاسفل. هو يفصل بين ال epi وال dia. Epi و dia. دا عافيه، فال epiphysis هو سنة شلون احوال؟ زين ان شاء الله، تفضل.